بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أسأل الله عز وجل يتقبل منا ومنكم هذه الطاعة وهذا المجلس، وأن يختم لنا ولكم بخير. هذا هو المجلس السادس والأخير من مجالس شرح العقيدة الطحاوية، وقد وصل بنا الحديث في يوم أمس إلى مسألة رقم 101 وهي قول المصنف والماتن رحمه الله قال: والجنة والنار مخلوقتان لا تفنيان أبدا ولا تبيدان. وهذا الكلام هو منهج أهل السنة والجماعة في الجنة والنار، وأن الله عز وجل خلقهما لتبقيا لا لتفنيا. وقد خالف في هذا الأصل من أصول أهل السنة والجماعة، خالفت بعض الطوائف كالجهمية مثلا، فقد ولعله أيضا كان يقصد الرد على الجهمية الذين قالوا بفناء الجنة والنار. وهذا لا شك أنه مصادم ومعارض لنصوص الكتاب والسنة التي تدل على بقاء هذان المخلوقان عن الجنة والنار. وقد ورد ذكر الخلود الأبدي في كل من الجنة والنار، وهذه من الأدلة على بقائهما وعدم فنائهما. والكلام في هذه المسألة، مسألة فناء الجنة والنار، كلام طويل جدا، ولطوله نعرض عنه ونقول فيه ما قال ابن تيمية عليه رحمة الله عندما سأله تلميذه ابن القيم عن رأيه في هذه المسألة اللي هي مسألة فناء النار تحديدا، لأن ابن تيمية له كلام في هذا الباب وابن القيم أيضا. فكان ابن تيمية رأى في المسألة يعني هذا الجواب الذي قال به عندما سأله ابن القيم، قال: إن الله فعال لما يريد. فتوقف، قال: هذه مسألة عظيمة وأقول فيها إن الله فعال لما يريد. وابن تيمية عليه رحمة الله وابن القيم لهما رأي في مسألة فناء النار، حيث قال ابن تيمية وابن القيم قالوا بفناء النار، ذكروا هذا الأمر. وإن كانت الأدلة يعني ربما لا تخدمهما في هذا الباب، ولعل يعني سبب قولهما في هذه المسألة أو طرحهما مسألة فناء النار تحديدا. أما الجنة فالإجماع على بقائها حاصل، لكن مسألة فناء النار يعني لهم في هذا الأمر ملحظ، حيث يقولون أن الجنة هي أثر رحمة الله عز وجل، والنار هو أثر غضبه. فالأول باقي اللي هو أثر الرحمة اللي هي الجنة، والثاني فان اللي هو النار. إذ لو قيل باستدامة الثاني لقيل باستدامة غضبه، كون النار أثر غضب الله عز وجل، والغضب صفة فعلية لا ذاتية. الغضب صفة فعلية لا ذاتية حتى نقول بأنها باقية. هذا هو ملحظ ابن تيمية في قوله بفناء النار، وهو ممن قال هذا من السلف. وهذه المسألة على كل حال هي مسألة فعلا كبيرة وعظيمة، وفيها مصنفات لوحدها في هذه المسألة. ولكن الذي يظهر والله تعالى أعلم أن مجموع الأدلة على عدم فناء النار وعلى بقائها هي والجنة، فإن الخلود يدل على البقاء. وأما ما قد يرد من نصوص أحيانا ويرد فيه مسألة الاستثناء، مثل قوله: وأما الذين شقوا ففي النار خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. فقوله ما دامت السماوات والأرض، هذا القرآن خاطب العرب بما يفهمون ويعرفون، وهذا مثل عند العرب يقولونه إذا أرادوا الخلود وأرادوا الاستدامة، فهم يقولون
ما دامت السماوات والأرض أو ما دام اختلاف الليل والنهار. العرب يقولون هذا ويقصدون به الاستدامة الدائمة التي لا نهاية لها. فالله خاطبهم بهذا المعنى الذي هم يفهمونه، بقصد أن هذه الاستدامة استدامة باقية لا تنتهي، وليس المراد أنها تفنى كما قد فهم بعض الطوائف هذا الأمر عن هذه المسألة. قال: وأن الله تعالى خلق الجنة والنار قبل الخلق. هذا أيضا ثابت، أن الله عز وجل قد خلق الجنة والنار قبل أن يخلق الخلق. وحديث جبريل: واذهب انظر إلى الجنة واذهب انظر إلى النار، هذا يعني حديث مشهور ومعروف مما يدل على أنها موجودة قبل أن يخلق الخلق. وكون آدم أدخل بعد أن خلق أدخل الجنة، هذا دليل على أن الجنة موجودة قبل آدم عليه السلام، وأدخلها وهي موجودة. وهل الجنة التي أدخلها آدم وأخرج منها هل هي الجنة المعلومة الموعودين بها يوم القيامة؟ أيضا مسألة خلافية. منهم من يقول، وهذا أيضا قال به بعض أهل السنة، منهم من يقول أنها ليست هي الجنة التي وعدنا بها، وإنما هي جنة أخرى. لكن الصحيح وهو ظاهر النصوص أنها هي نفس الجنة التي وعدنا بها أن نكون من أهلها، نسأل الله أن يرزقنا وإياكم دخولها والنعيم فيها، إلا أنها لم تكن قد اكتملت، وتكتمل بفناء البشر أو بانتهاء البشر وموت البشر، فإن البشر هم من يبني هذه الجنة، وإلا فهي الجنة التي أنزل منها آدم عليه السلام. وأن الله تعالى خلق الجنة والنار قبل الخلق، وخلق لهما أهلا، أي خلق للجنة أهلا وللنار أهلا. وهذا أمر متعلق بالقدر كما سبق وبينا، فإن الله عز وجل يعلم من يستحق من خلقه الجنة، ويعلم من يستحق من خلقه النار، وهي مسألة محسومة عنده سبحانه وتعالى، ومتعلقة بمسألة القدر التي سبق أن تكلمنا عنها. قال: فمن شاء منهم إلى الجنة فضلا منه يعني من أراد سبحانه وتعالى أن يكون من أهل الجنة فهو سيكون من أهل الجنة تفضلا منه سبحانه وتعالى. تفضلا منه، المصنف يقصد حديث النبي صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يدخل الجنة بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمته. فهذا الحديث مفهومه أنه لا أحد يدخل الجنة إلا برحمة الله عز وجل سبحانه وتعالى. ولا يعني هذا أن الأسباب غير فاعلة أو الأعمال غير مفيدة، لا، فإن الرحمة سببها استحقاق هذا الإنسان للرحمة، وهو عمله الصالح. فالمقصود أن كل من يدخل الجنة يدخلها برحمة الله عز وجل، وهناك أسباب عملها الإنسان استحق الإنسان بهذه الأعمال رحمته تبارك وتعالى. ولذا قال الله عز وجل في قوله قريب من المحسنين، إيش الآية؟ إن رحمة الله قريب من المحسنين. من هم المحسنون؟ المحسنون من هم؟ أهل الأعمال الصالحات الذين يعملون صالحا. وذا يعني ورد من معاني الإحسان، ورد منها مثلا قيام الليل، إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. فالمقصود أهل الأعمال الصالحة، فلأنهم من أهل الإحسان كانت رحمة الله عز وجل ماذا؟ قريبة منهم. فلا يظن الظان أن مسألة أن الرحمة كون الإنسان يدخل برحمة الله أن الأعمال تلغى وأنه لا قيمة لها، هذا غير صحيح. قال: ومن شاء منهم إلى النار عدلا منه، أي من شاء سبحانه أن يكون من أهل النار فإنه يدخل النار عدلا منه سبحانه وتعالى لا ظلما. فإن كل من يدخل النار فقد دخل بعدله عز وجل، وهو مستحق لهذا النار. وما كان يستحق غير هذا المورد الذي الذي أورد إياه، وهو عذاب الله عز وجل وناره.
فدخول النار كان بكسبهم ولا شك، دخول النار كان بكسبهم ولا شك. والله عز وجل نسوا الله فنسيهم أي أنهم نسوا شرع الله تبارك وتعالى الذي أمروا به واتباعه، فنسيهم أي تركهم لأنفسهم ولعملهم، فأردوا أنفسهم وأدخلوها النار بسوء تدبيرهم، وتركهم سبحانه وتعالى لعلمه بما في قلوبهم من السوء والشر، فكان أن أوردتهم نياتهم وأعمالهم نار الله تبارك وتعالى. قال: وكل يعمل لما قد فرغ له وصائر إلى ما خلق له، أي كل سيعمل وفق ما قد علمه الله عنه كما سبق وبينا وكتبه عنه، فإنه سبحانه يعلم ما الخلق فاعلون بعلمه الأزلي سبحانه وتعالى. قال: والخير والشر مقدران على العباد، لقوله في الحديث قال: وتؤمن بالقدر خيره وشره، فهما مقدران على العبد. وقد جعل الله في العبد من القدرة والأدوات والمشيئة ما يباشر به الأمرين، يعني ما يباشر به الخير وما يباشر به الشر. هذه العبارة والخير والشر مقدران على العباد، هذا فيه رد على طائفتي الجبرية والقدرية. الجبرية الذين يقولون أن العبد مجبر على فعله، وهذا قول الجهمية الجبرية الذين يقولون بأن الإيمان هو المعرفة، ويجيبون لكل من عرف الله الجنة. فإذا قلنا طيب الأعمال التي بدرت منهم الذنوب والمعاصي التي قد تبدر من الخلق، قالوا هؤلاء مجبرين على هذا الشر، مجبرين على هذا العمل، فإن الله هو الذي خلقهم وخلق أعمالهم، وهو الذي شاء منهم هذا، فهم مجبرين على هذا الفعل، ولأنهم مجبرون لا بد أن يدخلهم الجنة. فليس من العدل، هذا هم يقولون، فليس من العدل أن يجبرهم على شيء ثم يعاقبهم عليه. فنقول هذا في رد على الجبرية الذين يقولون أن الإنسان ليس إلا كالريشة في مهب الريح، أينما وجهت الريح، أينما هبت الريح وجهتها. كذلك رد على القدرية الذين يقولون بأن العبد يخلق فعله، وأن الله لا علم له في فعل العبد إلا بعد حصوله. هذا باطل، إذ فيه وصف لله عز وجل بالجهل، وأنه لا يعلم الأشياء إلا بعد حدوثها. هذا كله باطل، وهذه العبارة فيها رد على هاتين الطائفتين. والمراد بالخير والشر ما يصيب العبد من خير وشر. أما في فعل الله تبارك وتعالى فلا شر، إنما يقال الخير والشر فيما يصاب به العبد، فقد يصاب العبد بخير وقد يصاب بشر. وأما فعل الله عز وجل فإنه لا يوصف إلا بالخير، ولذا قال صلى الله عليه وسلم في دعاء قال: والشر ليس إليك، ففعله كله خير وعدل لما فيه من الغايات المحمودة. فإن الله عز وجل لا يخلق شرا محضا، وما قد يرى أنه شر فإنه ليس شرا محضا، بل هناك خير متعلق بهذا الشر. فمثلا إبليس، هل إبليس شر محض؟ في ذاته نعم، أما في الغاية من خلقه فلا. فإن الله لولا خلق إبليس لما تفاوت البشر في الصالحات، أليس كذلك؟ ولما علم المؤمن من الكافر، والمصدق من المكذب. فهناك غايات، ومن هذه الغايات تمايز الخلق في مسألة الإيمان. ففي ذاته لا خير، لكن في الحكمة من وجوده هناك خير متعلق به. النار في ذاتها هي شر، ولكن لولا الخوف من النار ما صلح شيء، ولا صلحت أحوال الناس. فكان في وجودها خير لمن عرفها وعرف حقيقتها وخافها وهابها. هذا المقصود.
في قضية أن الشر ليس إليه سبحانه وتعالى، فالله لا يخلق شرا لذات الشر، إنما يخلقه لحكمة تترتب على وجود هذا الشيء. وأما فيما يتعلق بأن الشر قد يصيب الإنسان فذلك يعني يتعلق بمسألة الإصابة، أنه يصيبه خير أو يصيبه شر. يصيبه خير يتعين في وظيفة، يصيبه شر يصاب بحادث. ولكن حتى هذا الشر الذي يصيب به الإنسان فإن له حكمة بالغة عند الله تبارك وتعالى، وقد يكون مآلها عنده عز وجل خير، فإن مقاييس الله عز وجل ليست كمقاييس البشر. ثم يقول المصنف بعد ذلك قال: والاستطاعة التي يجب بها الفعل. الله يعينكم على هذه المسائل، مسائل اليوم عويصة جدا، ونحاول أيضا ألا نتعمق فيها حتى لا نشوش عليكم، ولأن الوقت أيضا لا يتسع للتفصيل في مثل هذه المسائل، فنحاول أن نقرب قدر ما نستطيع. قال: والاستطاعة التي يجب بها الفعل من نحو التوفيق الذي لا يجوز أن يوصف المخلوق به فهي مع الفعل. وأما الاستطاعة من جهة الصحة والوسع والتمكن وسلامة الآلات فهي قبل الفعل، وبها يتعلق الخطاب، وهو كما قال تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. طبعا الاستطاعة المراد بها القدرة، الاستطاعة المراد بها القدرة. والاستطاعة قسمان، الاستطاعة قسمان على الفعل: قسم يكون قبل الفعل، قسم يكون قبل الفعل، وقسم يكون مع الفعل كما قرر المصنف هنا في المتن. والذي عليه عامة أهل السنة أن للعبد قدرة هي مناط الأمر والنهي، يعني متعلقة بمسألة الأمر والنهي، فإن الله عز وجل ما أمرنا بشيء ولا نهانا عن شيء إلا وعندنا استطاعة على فعل هذا الشيء الذي أمرنا به والانتهاء عن هذا الشيء الذي نهينا عنه. واضح؟ طيب. قال: وهذه قد تكون قبله، يعني هذه الاستطاعة هي قبل الفعل، لا يجب أن تكون معه. والقدرة التي بها الفعل لا بد أن تكون مع الفعل، لا يجوز أن يوجد الفعل بقدرة معدومة. ما معنى هذا الكلام؟ بالمثال يتضح المقال. الله عز وجل أمرنا بالحج، صحيح؟ طيب، القدرة على الحج موجودة، اللي هي القدرة المتعلقة بالإنسان، اللي هي القدرة، الآلات، الأعضاء. يعني الإنسان عنده قدرة من حيث تكوينه على إيش؟ على أن يحج، فهذه القدرة قبل ليش؟ قبل الفعل موجودة، الاستطاعة التي قبل الفعل موجودة. هناك استطاعة تكون مع الفعل، قد تكون موجودة ولكن قد يحول بين الإنسان وبينها حائل، في مثل قوله تبارك وتعالى: والذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. هؤلاء عندهم الاستطاعة الأولية اللي هي القدرة على الجهاد في سبيل الله، صح ولا لا؟ لكن ليس عندهم الاستطاعة الثانية اللي هي إيش؟ اللي هي الدابة التي تحملهم للجهاد في سبيل الله، النفقة التي تعينهم في الطريق. فعندما انعدمت الاستطاعة الثانية بأسباب خارجية عذرهم الله عز وجل. واضح؟ نعم. الاستطاعة الأولى اللي هي استطاعة القدرة والأدوات والأعضاء، هذه موجودة عند جميع الخلق، موجودة عند جميع الخلق، قد يكون عندهم ايش؟ هذه الاستطاعة، إلا من عذره الله عز وجل، كان يكون أعمى مثلا، أعرج، مشلول، مريض، هذه الاستطاعة الأولية معدومة، غير موجودة.
ولكنها قد توجد، ومع ذلك الاستطاعة الثانية قد لا تتهيأ. يعني أيضا الاستطاعة الثانية قد تكون أيضا موجودة مثل ما ذكرنا في الحج. والعلماء ذكروا الاستطاعة الثانية أنها تكون بالدابة والزاد، صح؟ الدابة والزاد اللي هو المتاع، اللي هو النقود أو الأكل والشرب. فالاستطاعة الأولى موجودة، والثانية أيضا موجودة، ومع ذلك يعني الأسباب موجودة، ومع ذلك قد يحول بين هذا الإنسان وبين الوصول لما يريد لحكمة أرادها الله مع وجود الاستطاعتين. يعني الاستطاعة التي تقوم بالفعل حصل فيها خلل. فمثلا هذا الإنسان خرج للحج، ذهب للحج، وأثناء ما هو في الطريق هجم عليه لصوص فقتلوا دابته ونهبوا ماله. هذه الاستطاعة هل لا زالت موجودة؟ انتفت لأسباب خارجية لحكمة يريدها الله عز وجل. ولذلك يا إخوة قد تكون القدرة عند الإنسان موجودة، لكن مع وجودها، والإرادة أيضا موجودة، ولكن مع وجود القدرة والإرادة قد يحول بين الإنسان وبين ما يريد فعله حائل. واضح؟ هذا الحائل قد يكون حائل خارجي فهو معذور، وقد يكون حائل نفسي أو داخلي وهو غير معذور. ولذلك في قصة كعب بن مالك ومن كان معه في غزوة تبوك، القدرة الأولية موجودة للاستطاعة الأولى، موجودة، اللي هي القدرة، اللي هي البدن والفتوة والشباب والمال، كل هذا كان موجود. هذه اللي قبل الفعل. نأتي إلى القدرة التي مع الفعل، هي موجودة أيضا، ولكنها اختلت بسبب خارجي ولا بسبب داخلي؟ بسبب ايش؟ داخلي، وهو الكسل. فلو كانت بسبب خارجي عذروا، لكن لما كانت بسبب داخلي لم يعذروا إلا بعد أن حصلت التوبة، بعد أن عوقبوا على ما حصل منهم، وهو التخلف عن غزوة تبوك. فالشيء المصنف هنا يتكلم عن الاستطاعة التي تكون قبل الفعل والاستطاعة التي تكون مع الفعل. والسبب كلامه هنا طبعا الاستطاعة التي تكون، لأن يقول الاستطاعة التي يجب بها الفعل، يعني التي تكون من نحو التوفيق الذي لا يجوز أن يوصف المخلوق به، فهي مع الفعل. يعني الاستطاعة التي تكون مع الفعل هي مرتبطة بتوفيق الله، بتوفيق الله. إن رأى الله فيك خيرا وفقك لهذا الأمر، وإن رأى خلاف ذلك فقد لا توفق. ولذلك قد يكون الإنسان عنده قدرة على قيام الليل ثم لا يقوم، عنده قدرة على أن يصلي مع الجماعة ثم لا يصلي معهم. القدرة والاستطاعة موجودة، لكنه مخذول واضح، مع وجود الإمكانية والاستطاعة والقدرة والآلات وكل شيء متهيئ له. ولذلك قال من نحو التوفيق، يعني هذه المسألة مرتبطة بالتوفيق، وهذا التوفيق لا ينسب إلى العبد، إنما ينسب إلى من؟ إلى الله عز وجل، وهذه تكون مع الفعل. قال وأما الاستطاعة من جهة الصحة والوسع والتمكن وسلامة الآلات فهي تكون قبل الفعل، وبها يتعلق الخطاب الشرعي، وهو كما قال الله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، أي أن كل ما كلفنا الله عز وجل به من أمور الشرع فهو من إيش؟ من وسعنا، ولم يكلفنا سبحانه وتعالى ما لا نطيق أو ما لا نستطيع. سيأتي كلام يعني آخر عن هذه المسألة بعد قليل. قل المخالفون لمذهب أهل السنة في مسألة الاستطاعة هم الجهمية والمعتزلة والأشاعرة. الجهمية إيش قالوا ليس للعبد استطاعة لا قبل الفعل ولا بعده، لأنهم يقولون بإيش؟ يقولون بماذا؟ بالجبر، إن العبد مجبر، وبالتالي فهو مسلوب الإرادة، مسلوب إيش؟ الإرادة، ليس له إرادة لا قبلية ولا فعلية في مسألة إيش؟ في مسألة الفعل.
وأما المعتزلة فيقولون إن الله تعالى قد مكن الإنسان من الاستطاعة، وهذه الاستطاعة قبل، وهي قدرته عليه وعلى ضده، يعني قدرته على أن يفعل أو لا يفعل، وهي غير موجبة للفعل. يعني هم يثبتون القدر اللي هي الاستطاعة الأولى القدرية المرتبطة بالقدر، وينفون الاستطاعة التي تكون مع الفعل، ينفون الاستطاعة التي تكون مع إيش؟ مع الفعل. ولذلك يقولون بأن العبد إيش؟ اللي هي مسألة التوفيق. ولذلك يقولون بأن العبد يخلق فعله ولأنه هذا موافق لرأيهم الذي يرونه في مسألة أن العبد يخلق فعله. لا بد أن يقولوا بأن الاستطاعة التي تكون مع الفعل هي من صنعه وليست من إيش؟ ليس لها علاقة بمسألة التوفيق من عدمه. هذا يتساير مع مذهبهم. وأما الأشعرية فقالوا إن الاستطاعة مع الفعل يجوز أن تتقدمه ولا أن تتأخر عنه، وما يفعله الإنسان فهو من كسبه. قول الأشعرية يعني كأنهم يميلون إلى قول الجهمية في مسألة الجبر. يعني كان الأشعرية أيضا يقولون بأن يعني فيه ميل إلى أنهم يقولون بالجبر، فلا فائدة من كونهم يثبتون الاستطاعة التي يثبتونها. ما هناك فائدة من هذا الكلام، لأنهم في الأصل يميلون إلى قول الجهمية اللي هو القول بأن العبد مجبر على فعله. طيب، وأفعال العباد خلق الله وكسب من العباد. هذا مذهب أهل السنة، أن أفعال العباد قدرها الله تعالى وخلقها، والعباد باشروها مختارين فصاروا بها عصاة ومطيعين. يعني الله عز وجل قدر الأفعال، قدر الخير والشر، الإيمان والكفر، الطاعة والمعصية، كل هذه الأشياء الله عز وجل قدرها وخلقها. ومسألة فعل العبد لها هي مسألة خاضعة لاختياره، مسألة خاضعة لاختياره. هم الذين اختار هذا الإيمان واختار هذا الكفر، اختار هذا الطاعة واختار هذا المعصية، فيكون بها الناس عصاة ومطيعين، فيهم العصاة وفيهم ماذا؟ وفيهم المطيعين. فهم الذين اختاروا، ولأن الله عز وجل يقول وهديناه النجدين، يعني بينا له الهداية. هنا هداية بيان، بينا لهم طريق الخير وبينا لهم طريق الشر وهم اختاروا. ولذلك فإن الله عز وجل إذا عاقب يوم القيامة فإنه يعاقب على الاختيار لا على القدر، يعاقب على ما اخترته أنت بنفسك، لا على القدر ولا على ما أجبرت عليه. ولذلك جاء في الحديث قال عفي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه، أيا كان هذا الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه فإنه معفي، ذلك لأنه ليس داخل في اختيار الإنسان، ما هو داخل في اختياره، ولذلك عفي عنه. أما ما يدخل في اختياره فلا، هو يحاسب على الاختيار، يحاسب على الاختيار لا على ما هو مقدر عليه. أما لو حصل أن أخطأ، نسي، أكره، هذا قدر. لكن أن يختار النسيان مثلا، أن يختار الخطأ وهو يعلم أنه يخطئ، أن يوقع نفسه في المعصية مثلا والذنب دون إكراه، فهذا الأمر لا يعذر فيه الإنسان. وهذا خلاف قول الجهمية الذين يقولون بالجبر، أيضا وخلاف قول المعتزلة الذين يقولون بالقدر وأن العبد يخلق فعله. فالخلاصة أن أفعال العباد كلها خلق لله تعالى، لكنها كسب العباد واختيارهم، كسب العباد واختيارهم. قال ولم يكلفهم الله تعالى إلا ما يطيقون ولا يطيقون إلا ما كلفهم، أي أن الله عز وجل لم يكلف الخلق إلا بما يطيق هذا الخلق ويستطيعه، والعباد لا يطيقون إلا ما كلفهم الله عز وجل به، لا يطيقون إلا ما كلفهم الله عز وجل به. وهذا فيه رد على مسألة أثارها الأشاعرة، وهي هل يمكن أن يكلف العبد بما لا يطيق؟ هل يمكن أن يكلف العبد بما لا يطيق؟
ثم أجازوا ذلك، يعني أجازوا أن يكلف العبد بما لا يطيق بتفصيل ليس هذا محله. والصحيح أن الله لا يكلف أحدا إلا بما يطيق، لا في الخير ولا في الشر، كله في طاقة الإنسان وفي طاقة احتماله. وتذكرون قبل فترة أنا ذكرت لكم قصة المرأة التي بر النبي صلى الله عليه وسلم وهي تبكي على طفلها الذي مات، وأمرها النبي صلى الله عليه وسلم بالصبر والاحتساب، فقالت له إليك عني إنك لم تصب بمثل مصيبتي. فأخبرها الصحابة أن هذا النبي، فأدركته وقالت والله ما شعرت أنك رسول الله. قال إنما الصبر عند الصدمة الأولى. كان في إمكانها أنها تصبر منذ الوهلة الأولى، هذا في استطاعتها، هذا في إيش؟ في استطاعتها. فكل ما أمر الله به الشارع من أمر أو نهى عنه الشارع فهو كله مندرج تحت طاقة الإنسان واستطاعته، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ولذلك قلنا إذا تذكرون قلنا أن الرضا قد لا يكون باستطاعة الإنسان، صح؟ ولذلك قلنا الإنسان مأمور بالصبر والرضا مندوب إليه، لكنه لو لم يرضى لم يأثم. لو لم يرضى إيش؟ لم يأثم في الأمور التي لا يحتملها. لكن ليس مفهوم أنه لا يرضى كليا، والإنسان مأمور بشرع الله وهو مأمور بأن يرضى بشرع الله عز وجل، لكن أن تأتيه مصيبة فتجتاح أهله وماله وكل شيء متعلق به، نقول هنا اصبر وأنت مأجور على الصبر، وأنت تطيق الصبر وهو في طاقتك وفي محتملك. لكن تأتي تقول له وارضى، نقول هذا الرضا لما تدعوه إليه فأنت تندبه إليه، لكن ما تلزمه به. ليس في طاقته أن يرضى، ليس في طاقته إيش؟ أن يرضى. كيف تريده أن يرضى وقد ذهب كل شيء أمام عينه؟ لكن يصبر. وأما الرضا فهي مسألة لا يستطيعها كل أحد، ولذلك ترتبت العقوبة على مسألة الصبر، واضح ولا لا؟ ولم تترتب على مسألة الرضا. لو قصر فيه فلا حرج عليه في هذه المسألة، وإن كان لو استطاعه لوجد أجرا عظيما مترتبا على مسألة امتثاله لقضية الرضا. طيب، قال وهو تفسير لا حول ولا قوة إلا بالله، أي نقول لا حيلة لأحد ولا حركة لأحد ولا تحول لأحد عن معصية الله إلا بمعونة الله، بمعنى أن الإنسان يحتاج في سيره إلى الله عز وجل وفي سبحه إليه سبحانه وتعالى وفي حياته وعبادته ودعوته، يحتاج فيها إلى حول الله، أي إلى معونة الله عز وجل، فإنه لا يستغني عن الله أحد. ولذا قال ولا قوة لأحد على إقامة طاعة الله والثبات عليها إلا بتوفيق الله، يعني لا تستطيع أن تقيم طاعة الله عز وجل على مراد الله، لأن الإقامة معناها الإقامة على مراد الله، ولا تستطيع الثبات على مراد الله عز وجل ومراد رسوله صلى الله عليه وسلم إلا بحصول التوفيق من الله. وهذه مسألة نذكر بها في كل صلاة، بل نذكر بها في كل قراءة للفاتحة، في قوله إياك نعبد وإياك نستعين. فلا يمكن أن تحصل هذه العبادة على مراد الله إن لم يكن هناك عون من الله عز وجل على هذه العبادة. قال وكل شيء يجري بمشيئة الله تعالى وعلمه وقضائه وقدره، أي في هذا الكون غلبت مشيئته المشيئات كلها وغلب قضاؤه الحيل كلها، يفعل ما يشاء وهو غير ظالم أبدا، أي أن الحكمة بالغة في كل أفعاله سبحانه وتعالى، علمها من علمها وجهلها من جهلها. تقدس عن كل تقدس أي تبارك سبحانه وتعاظم عن كل سوء وحين، وتنزه عن كل عيب وشين، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. طيب، ثم يقول المصنف بعد ذلك، يقول وفي دعاء الأحياء وصدقاتهم منفعة للأموات،
أي دعاء الله، وهو من أعظم الأسباب في جلب المنافع ودفع المضار، كما قرر ذلك علماء أهل السنة. وفيه رد على من زعم أن الدعاء لا يقدم ولا يؤخر كما يقول الفلاسفة وغيرهم، بل الذين يقولون بالجبر لا يقولون أيضا يعتقدون بأن الدعاء لا يقدم ولا يؤخر، وهذا غير صحيح. هذا غير صحيح، فإن الدعاء له تأثير في تغيير مجريات الأمور بإذنه سبحانه وتعالى وقدره. وذكرت لكم سابقا حديث النبي صلى الله عليه وسلم في يعني اعتلاج الدعاء والقدر في السماء حتى يرد أحدهما الآخر، فيرد الدعاء القدر، وقلنا كل هذا بقدر الله عز وجل. فهو هنا يؤكد ويؤصل مسألة أن الدعاء الذي يصدر من الحي والصدقات التي تصدر من الحي ينتفع بها الأموات بإذن الله تعالى. والله تعالى يستجيب الدعوات ويقضي الحاجات ويملك كل شيء ولا يملكه شيء، أي أن كل شيء بيده سبحانه وتعالى، فهو القادر على كل شيء، ولا غنى عن الله طرفة عين. هذا تأكيد للكلام السابق في أنه لا يستغني عن الله عز وجل أحد. ومن زعم أنه استغنى عن الله طرفة عين فقد كفر وصار من أهل الحين، أي من أهل الهلاك والخسران، من يظن أنه يمكن أن يستغني عن الله عز وجل طرفة عين. والله لو وكلنا المولى عز وجل إلى أنفسنا طرفة عين لضاعت أنفسنا مباشرة، ولكنه الحافظ سبحانه وتعالى لنا. ثم تكلم المصنف بعد ذلك في بعض الصفات الفعلية في قوله والله يغضب ويرضى لا كأحد من الورى، وهذا فيه إثبات صفتي الغضب والرضا الفعليتان وغيرها من صفات الفعل على ما يليق بجلاله سبحانه وتعالى. فقد ورد أن الله يرضى وأنه يغضب وأنه يعجب وأنه يبش وأنه سبحانه وتعالى يفرح. هذه من الصفات الفعلية التي أثبتها القرآن والسنة له سبحانه وتعالى، فإنا نثبتها كما أثبتها القرآن والسنة لله عز وجل من غير تكييف ولا تعطيل ومن غير تشبيه ولا تمثيل. ولذا قال لا كأحد من الورى، أي لا كأحد من المخلوقات، فإن غضبه سبحانه وتعالى غضب يليق بجلاله، ورضاه سبحانه وتعالى رضا يليق بجلاله. وهذه الصفات الفعلية مرتبطة بمشيئته سبحانه وتعالى، إن شاء فعلها وإن شاء لم يفعلها. والصفات كما تعلمون تنقسم إلى قسمين: صفات ذاتية وصفات فعلية. الصفات الفعلية الذاتية كالوجه واليد والعين والعلم والسمع والبصر والحياة، هذه الصفات الذاتية. وما عداها فهي صفات إما أن تكون صفات ذاتية فعلية تجمع بين الذات والفعل، مثل صفة الرحمة منها ما هو ذاتي ومنها ما هو فعلي. قال الرحمن الرحيم، الرحمن يدل على صفة الرحمة الذاتية، والرحيم فيها مرحوم، فهو يدل على صفة الرحمة الفعلية التي يكون فيها طرف آخر وهو هذا المرحوم اللي هو الإنسان. وصفات فعلية له سبحانه وتعالى. وهذا التقسيم يا إخوة هو تقسيم اجتهادي استقرائي من العلماء، وليس تقسيما منصوصا على لفظه، بل هو تقسيم اجتهادي من خلال استقراء النصوص وقراءتها خرجوا بمثل هذا التقسيم، وهو تقسيم موافق لنصوص الكتاب والسنة. وإلا فإنك لا تجد أنه في القرآن مثلا يذكر أن هذه صفة ذاتية وأن هذه صفة فعلية، أو ولا حتى في السنة ذكر هذا، لكن هذا من اجتهاد العلماء لأجل الإفهام وتوصيل المعلومة إلى الناس. وهذا من السبر والتقسيم الذي يحتاجه المتعلم حتى تصل إليه المعلومة. ثم
طبعا فيها أيضا قوله لما يختار الغضب والرضا فيها رد أيضا على الأشاعرة وغيرهم الذين أنكروا الصفات الفعلية وأولوها. فمثلا عند الأشاعرة يقولون الغضب هو إرادة الانتقام، والرضا هو إرادة الإحسان أو الثواب أو الإنعام، وهذا أثر، يعني إرادة الانتقام مثلا هذا أثر للغضب وليس هو الغضب، والثواب أيضا أو الإحسان هذا أثر للرضا وليس هو الرضا. مثل العين التي ثبتت لله عز وجل بالقرآن والسنة، الأشاعرة يقولون هي الرؤية، فنقول لا، ليست هي الرؤية. الرؤية أثر للعين لكن ليست هي الرؤية. هناك فرق بين ذات الصفة وبين أثرها المترتب عليها. ولذلك قد يوجد عند المخلوق قد يوجد عين ولا توجد إيش؟ رؤية. حاصل هذا ولا ما هو حاصل؟ وهذا يدلك على التفريق بين قضية العين والرؤية، وأن العين شيء والرؤية شيء آخر. نعم له ارتباط بالعين لكن ليس هو ذاته. فالأشاعرة يفسرون أو يؤولون الصفات الفعلية في الغالب بأثرها، يعني يتجاهلون لفظها ويتجاهلون معناها اللي هو عند أهل السنة والجماعة. وأما نحن أهل السنة فنقول لا، بل الله ثبت أن الله يغضب، وهذا الغضب غضب يليق بجلاله، لا أستطيع الكلام عن كيفيته لأني لم أره سبحانه وتعالى ولم أره سبحانه وتعالى حين يغضب. وكذلك الرضا نفس الشيء، الرضا أيضا نفس الشيء، فإنا نثبت الرضا لأنه ثابت في الكتاب والسنة، ولا نتكلم عن كيفية هذا الرضا لأن لم نرى الله سبحانه وتعالى يعني عند حصول مثل هذه الصفة. فالكيفية يا إخوة مرتبطة بالرؤية، كيفية مرتبطة بالرؤية، والرؤية بالنسبة لنا مجهولة في الدنيا. ثم تكلم بعد ذلك عن مسائل متعلقة بالصحابة. قال: ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم، أي أن نحب سائر صحابة النبي صلى الله عليه وسلم ولا نبالغ في الحب، فنتجاوز بهم منزلتهم التي أنزلهم الله تبارك وتعالى فيها. فلا نتجاوز مثلا بعلي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه فنرفعه فوق أبي بكر وعمر، ولا بغيره من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، إنما ننزلهم منازلهم التي أنزلهم الله تبارك وتعالى فيها ومدحهم سبحانه وتعالى عليها. قال: ولا نتبرأ من أحد منهم ونبغض من يبغضهم، يعني كما تفعل الخوارج والرافضة، الخوارج الذين يتبرؤون من أبي بكر وعمر وعائشة رضي الله عنها وحفصة وغيرهم من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. هذا فعل الرافضة الذين يتبرؤون من أبي بكر وعمر وعائشة وحفصة. ولا أيضا نفعل كما تفعله الخوارج، فيتبرؤون من آل البيت ويعادون آل البيت ويناصبونهم العداء، بل إنا نحب الجميع ونوالي الجميع ونرى للجميع فضلا على الأمة بأسرها رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. قال: وبغير الخير يذكرهم ولا نذكرهم إلا بخير، يعني أننا نتبرأ من هؤلاء الذين يتبرؤون من الصحابة ويذكرونهم بغير خير، أما نحن فإنا نواليهم جميعا ونذكرهم بكل خير. وحبهم دين وإيمان وإحسان، أي أن حب الصحابة من الدين وهو من الإيمان وهو من الإحسان، وبغضهم كفر ونفاق وطغيان. لماذا كان بغضهم كفر ونفاق وطغيان؟ لأنه لم يصدر عنهم ما يدعو لبغضهم، لأنه لم يصدر عنهم رضي الله عنهم وأرضاهم ما يدعو لبغضهم، بل إن المتأمل في سيرهم يجد أنه لم يصدر منهم لهذه الأمة إلا كل خير.
متأمل في سيرهم، في حياتهم، في جهادهم، في بذلهم، في تضحياتهم، في كل شيء من شؤون حياتهم، يجد أنه لم يبدر منهم لهذه الأمة إلا كل خير. فلما تبغضهم؟ بغضهم ليس لذواتهم إنما بغضهم إنما هو بغض لإمامهم صلى الله عليه وسلم. ولذا قال صلى الله عليه وسلم: ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، يعني لأنهم يبغضون النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء به من الحق، ولذلك أبغضوا صحابة النبي صلى الله عليه وسلم الذي حملوا لنا هذا الحق. وأما مسألة الكفر والنفاق والطغيان فهذه أيضا الحكم فيها مختلف. فمثلا من أبغض الصحابة لدينهم وإيمانهم وكونهم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم فهذا لا شك أنه كفر أكبر، يعني يخرج من الملة. وأيضا من سبهم وطعنهم سبا يجرح في عدالتهم، فلعنهم مثلا أو وصفهم بالكفر أو وصفهم بالخيانة للرسالة المحمدية أو يعني وصفهم بالكذب، هذا طعن وجرح في عدالتهم. والطعن في عدالتهم إنما المراد به الوصول للطعن في الكتاب والسنة، فإن الصحابة هم شهود الوحي، وهم حضوره، وهم من نقلوه إلينا. فإذا قبلنا الطعن في الصحابة، قبلنا تكذيبهم، قبلنا تكفيرهم، قبلنا تخوينهم، فمعنى هذا أن نقبل بعد ذلك الجرأة على الكتاب والسنة والكلام في الكتاب والسنة. فالمسألة ليست هينة. فمن طعن فيهم طعنا يجرح في عدالتهم فهذا كفر يخرج من دين الله عز وجل. أما من سبهم سبا لا يجرح في عدالتهم، يعني لا يجرح في عدالة الصحابة، كان يقول بعضهم إن أبا سفيان رضي الله عنه وأرضاه كان بخيلا، وهذا ذكرته هند بنت عتبة عن أبي سفيان رضي الله عنه وأرضاه. ذكرته عندما كانت تشكو للنبي صلى الله عليه وسلم وتسأل هل يجوز أن أخذ من مالي من غير علمه. فهذا هذا الأمر لو ذكر عنه أو ذكره بعضهم وهو لم يرد بهذا الطعن في عدالة أبي سفيان، فهذا نقول فسق يستحق قائله أن يؤدب، فهو هذا فاسق، وهذا ينبغي أن يؤدب ويربى في كيفية التعامل مع صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. لكن لا نقول بالكفر، الكفر ليس يعني أمرا هينا. أو وصف مثلا حسان بن ثابت بأنه جبان، وهذا قد قال به بعضهم وحسيبهم الله عز وجل في هذه المقالة، وبنوا هذا على أن حسان بن ثابت لم يكن يشارك في كثير من المعارك بالسيف يقاتل، فقالوا هذا من جبنه. فطبعا نقول هذا الكلام يدعو إلى تأديبهم عليه ويعني يعزرون، وهذا من الفسق والجرأة على صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. وأما مسألة أن حسان لم يكن يشارك فهذا صحيح، ولكن ليس لجبنه رضي الله عنه وأرضاه، فهو الذي كان ينافح في كل محفل من محافل الشعر عن النبي صلى الله عليه وسلم ويدفع عنه. إنما حصل ذات يوم بينه وبين أحد أبناء ابن مضعون، لا أدري هل هو عثمان أو غيره، حصل بينهم يعني سوء تفاهم جر إلى المواجهة بالسيوف، وهم بشر يحصل، وهذه مسألة لعلي يعني أتكلم عنها، يحصل بينهم مثل ما يحصل بين سائر البشر. فتواجه هو وابن مضعون بالسيف، فأصابه ابن مضعون في أبهره، في عضلة في ظهره، فقطعها، فشل يمينه، فأصبح لا يستطيع القتال بعد ذلك. فبنى عليها بعض الناس أنه جبان لا يقاتل، وهذا سبب عدم أنه ما كان يدخل بعض المحارك لأجل مثل هذا رضي الله عنه وأرضاه. ومسألة ما حصل بينه وبين ابن مضعون هذا أمر طبيعي يحصل بين البشر، وقد حصل بين خالد بن الوليد وعثمان بن عفان أيضا، خالد بن الوليد وعبد الرحمن بن عوف حصل بينهم أيضا مواجهة وملاسنة، حتى النبي صلى الله عليه وسلم تدخل في الأمر.
عندما قال لا تسبوا أصحابي، هو كان يقصد خالد، ويقصد بأصحابي عبد الرحمن بن عوف. لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. هذا الكلام وجه لخالد، فكيف بغيره ممن ليسوا من الصحابة؟ فكان يحصل بينهم رضي الله عنهم وأرضاهم ما يحصل بين البشر. وهذا لا يعني هذا الطعن في الصحابة، بل هذا إثبات لبشريتهم. وفيه أمر آخر، هذا تأكيد على وجوب الاقتداء بهم، ليس فيما حصل بينهم، ولكن على أنهم كونهم بشر ووصلوا إلى هذه المنزلة العالية والدرجة الرفيعة من العبادة لله جل جلاله، حتى أن الهمم تتقاصر عن الوصول إلى ما وصلوا إليه رضي الله عنهم وارضاهم، فقد وصلوا وهم بشر. إذن هذا معناته أن نستطيع أن نصل إلى ما وصلوا إليه ما دام أن الأمر في إمكان البشر، في إمكان البشر. ولذلك يعني لما يصلح أن نقول أو يأتي أحد فيقول لا هذولا، ولا يجرؤ أحد يقول مثل هذا، أن يقول الصحابة هذول كانوا ملائكة لا نستطيع ما استطاعوا، لا غير صحيح، ليسوا ملائكة، هم بشر، حصل بينهم مثل ما يحصل بين سائر البشر. كان بينهم سوء تفاهمات، كان بينهم منازعات على أراضي، يحصل هذا. يعني تنازع أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه وربيعة بن مالك، أظنه ربيعة بن مالك، تنازعوا على نخلة، هذا أبو بكر وهذا ربيعة، هذا مولى يعني خادم للنبي صلى الله عليه وسلم، وهذا صاحب من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وحصل بينهم هذا طبيعي يحصل بين البشر، يحصل بين البشر. أبو بكر وعمر خير هذه الأمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم، حصل بينهم مواجهة، وتعلمون هذا عندما غضب النبي صلى الله عليه وسلم على عمر وقال ألستم بتاركي صاحبي لي، مع أن يعني أبو بكر في بعض الأحيان كان هو المتسبب في الخطأ، ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يقبل أحد يقول في أبي بكر شيء من حبه له ومن معرفته صلى الله عليه وسلم بفضله رضي الله عنه وأرضاه. فالمقصود أن هؤلاء بشر، ومع ذلك يعني ارتفعوا عن هذا المستوى الأرضي من طموحات وتفكير وهمم البشر، ليصلوا إلى طموحات يعني جاوزوا فيها حتى الملائكة، فإنهم خلقوا من عقل وشهوة، والملائكة خلقوا من عقل بلا شهوة، ومع ذلك استطاع هؤلاء أن يتغلبوا على شهواتهم وأن يتجاوزوا حتى بعض الملائكة. هذه مسألة ما نريد أن نتطرق إليها، مسألة أيهم أفضل. فالمقصد أن هذا فيه إثبات الحجة علينا، أن ما دام أن هؤلاء بشر واستطاعوا أن يصلوا إلى هذه المرحلة من البذل والجهاد والدعوة والتضحية والهجرة في سبيل الله عز وجل، فهذه حجة على كل البشر أن يستطيعوا أن يصلون إلى هذا المستوى الذي وصل إليه الصحابة، وإلى هذا الكمال الذي وصل إليه الصحابة. ولذلك كان أحد السلف يقول أيظن صحابة رسول الله أن نتركهم يستأثرون برسول الله أو بحوض رسول الله دوننا؟ والله لا يكون. يعني يقصد أننا نحن سننافس الصحابة على الشرب من الحوض وعلى القيام والنهوض بهذا الدين، وهذه المنافسة منافسة شريفة وهي مطلوبة. ولذلك أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يأتي يقول لوددت أني رأيت إخواني، قالوا أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ قال لا أنتم أصحابي، إخواني أقوام يأتون في آخر الزمان أجر العامل منهم كأجر 50 منكم. قال واحد من الصحابة منهم يا رسول الله، يعني تراك كأنك أخطأت، منهم يا رسول الله؟ قال لا منكم. فهذا يدل على أنه هناك يعني بشر سيأتون مع مستقبل الزمن أجرهم عظيم عند الله عز وجل، أجرهم عظيم عند الله عز وجل، وقد يتجاوز أجرهم أجر الصحابة رضوان الله عليهم وأرضاهم. ولكن يبقى للصحابة منزلة لا يصل أحد من الخلق، منزلة الصحبة،
منزلة السابقة، منزلة التضحية، منزلة الجهاد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه منازل يعني لا أحد يصلها. وأما مسألة العمل فقد يأتي من هو أكثر عملا رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. قالوا نثبت الخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا لأبي بكر الصديق رضي الله عنه تفضيلا له وتقديما على جميع الأمة، ثم لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، ثم لعثمان رضي الله عنه، ثم لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه. هذا منهج أهل السنة والجماعة في الخلافة، أنها مرتبة على هذا الترتيب، وأنه لا خلاف فيها. وقد أجمع أهل السنة والجماعة على أن ترتيبهم في الخلافة هو نفس ترتيبهم حتى في الأفضلية. فأفضل الصحابة على الإطلاق أبو بكر، ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي. وإن كان أهل السنة قد اختلفوا في بداية الأمر في الأفضلية بين عثمان وعلي أيهما أفضل، ثم استقر منهج أهل السنة والجماعة بعد ذلك على أن عثمان أفضل من علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه. وأصلا عندما أخذ عبد الرحمن بن عوف البيعة لعثمان ثبت أفضلية عثمان على غيره، لأن عبد الرحمن بن عوف عندما سحب نفسه من الخلافة من الستة الذين يعني كان المفترض أن يختار منهم الخليفة، سحب نفسه على أن يكون هو من يرشح الخليفة. ثم بعد ذلك يعني كل منهم أسند الأمر إلى شخص آخر، حتى صفيت على أظن عثمان وعلي وسعد بن أبي وقاص، وما أدري من الآخر، هل هو طلحة بن عبيد الله وغيره لا أذكر. المهم أنه بدأ يعني عبد الرحمن بن عوف يواصل الليل بالنهار في مسألة الاستفتاء في من يصلح أن يكون خليفة، وحتى أنه كان يسأل النساء ويسأل كبار السن ويسأل الأطفال ويسأل الجواري، حتى صفي الأمر على رجلين اللي هم عثمان وعلي. ولما استقر الأمر عليهما ثم تأكد بعد ذلك أن الأمر سيصفى على رجل واحد، جمعهم في المسجد ويعني دعا بعلي بن أبي طالب فقال قم يا علي، فقام علي بن أبي طالب وقال يا علي تعاهدني على أن اختار الناس عثمان بن عفان لتبايعنه، فعاهده. ثم نادى عثمان فعاهده أيضا، ثم قال لعلي بن أبي طالب ولمن كانوا في المسجد قال لقد وجدت الناس لا يعدلون بعثمان أحدا، لقد وجدت الناس لا يعدلون بعثمان أحدا. فدل هذا على أفضلية عثمان على علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وهو ما استقر عليه أمر أهل السنة بعد ذلك، في أن ترتيبهم في الخلافة هو نفس ترتيبهم في الأفضلية. ومسألة الترتيب في الخلافة ترى مسألة يعني منصوص عليها وإن لم ينص على الأسماء. فقد وجدت حديث النبي صلى الله عليه وسلم في أظنه كنوز السنة أو غيرها، ووجدت فيه هذا اللفظ: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين الأربعة من بعدي. فنص على أنهم ماذا؟ أربعة، فشأنهم كان معلوم من سيكونون بعده صلى الله عليه وسلم. وأيضا أفعال النبي صلى الله عليه وسلم التي كانت في آخر حياته تدل مثلا على، وهو الأمر اللي حصل فيه الخلاف في قضية علي كان أولى من أبي بكر بالخلافة، تدل على أن أبو بكر هو الأولى بالخلافة من بعده صلى الله عليه وسلم، وذلك لتقديمه له في الصلاة، مع أن عائشة كانت تعلم أن تقديمه له في الصلاة وهو في آخر أيامه أن هذا معناه الخلافة، ولذلك كانت تحاول أن تدفع عن أبيها هذا الأمر، وكانت تحاول أن تطرح على النبي صلى الله عليه وسلم عمر، وكانت تقول يا رسول الله ترى أبي رجل أسيف كثير البكاء، إذا صلى وبكى لا يكاد الناس يفقهون قراءته من كثرة بكائه، وكانت تشير عليه بعمر. يعني النبي صلى الله عليه وسلم من كثرة ما أشارت عليه بهذا تمعظ وغضب يعني، وقال صلى الله عليه وسلم إن كنا لصويحبات يوسف، مروا أبا بكر فليصلي بالناس، يأبى الله ورسوله إلا أبا بكر. فهذه مسألة محسومة يعني بالنص، حتى لو لم يكتب النبي صلى الله عليه وسلم كتابا ينص فيه على خلافة أبي بكر، فلا مجال أن يأتي الرافضة والشيعة يناقشون في هذه المسألة ويردونها.
قال وهم الخلفاء الراشدون والأئمة المهتدون رضي الله عنهم وأرضاهم. قال وأن العشرة أي أن هذا أيضا من المسائل التي يعتقد أهل السنة والجماعة، وأن العشر الذين سماهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مبشرهم بالجنة نشهد لهم بالجنة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم شهد لهم بالجنة على ما شهد لهم صلى الله عليه وسلم. وقوله الحق وهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة بن عبيد الله والزبير بن العوام وسعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة بن الجراح وهو أمين هذه الأمة رضي الله عنهم وأجمعين. وهناك أيضا غيرهم ممن جاء النص بأنهم من أهل الجنة، من ذلك خطيب النبي صلى الله عليه وسلم قيس بن شماس اسمه ثابت بن قيس، نعم ثابت بن قيس أيضا جاء النص على أنه من أهل الجنة. فاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم جاء النص على أنها من أهل الجنة، وأنها أول أهل بيته الحاقا به صلى الله عليه وسلم. فالمقصود أن كل من جاء النص بالشهادة له أنه من أهل الجنة يشهد له بالجنة، وهذا هو مذهب أهل السنة والجماعة. ومن أحسن القول في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه الطاهرات من كل دنس وذرياته المقدسين من كل رجس فقد برئ من النفاق. أذان يا شيخ تفضل. الحمد لله. يقول ومن أحسن القول أي أحسن قوله في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكرهم بخير، وأزواجه الطاهرات من كل دنس وذرياته المقدسين من كل رجس فقد برئ من النفاق، أي أن هذه يعني من طعن فيهم، طعن في الصحابة وفي زوجات النبي صلى الله عليه وسلم أو في ذرياتهم الذين عرفوا بالاستقامة والصلاح والطاعة، فهذه علامة من علامة النفاق. ومن يعني أحسن القول فيهم فقد برئ من هذه الصفة من صفات المنافقين. وأيضا علماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين أهل الخير والأثر، يعني ينبغي أن يذكر هؤلاء العلماء من علماء السلف من السابقين ومن بعدهم أن يذكروا بخير ولا يؤثر عنهم إلا كل خير. وأهل الفقه والنظر أي العلماء من أهل الفقه سواء الإمام أحمد أو الشافعي أو مالك أو أبي حنيفة أو الليث بن سعد أو سفيان الثوري أو عبد الله بن المبارك أو غيرهم ممن لا ينبغي أن يذكرون إلا بالجميل، ومن ذكره بسوء فهو على غير السبيل، أي من ذكرهم بسوء فسيتحمل هذه المقالة وسيتحمل هذا السوء الذي ذكرهم به رحمهم الله. قال ولا نفضل أحدا من الأولياء على أحد من الأنبياء عليهم السلام، وهذا هو فعل الصوفية، هذا هو فعل الصوفية الذي غيروا من خلال هذا المنهج في شرع الله عز وجل، وبدلوا من خلال هذا الولي الذي جعلوه فوق درجة النبوة. فالمصنف هنا يقول لا ينبغي أن يفضل أحد من الأولياء على أحد من الأنبياء عليهم السلام، ونقول نبي واحد أفضل من جميع الأولياء، وهذا لا شك فيه، وكل نبي ولي وليس العكس، كل نبي ولي وليس العكس. ومهما بلغ صلاح هذا الولي فإنه لا ينبغي أبدا أن يساوى بالنبي، لا كما يقول الصوفية، يقولون لقد عن الأولياء، يقول أحدهم ممن ينتسب إلى الولاية وأنه ولي، يقول لقد خضنا ببحر وقف الأنبياء بساحله، يعني النبي وصل إلى الساحل وقف وإحنا خضنا البحر، يعني تجاوزناه. وهذا الخوض الذي خاضوه به أبطلوا الشريعة، فادعوا أن الشريعة يعني لها شريعة ولها باطن، فأما الشريعة فهو ما يعلمه عامة الناس، وأما الباطن فهو إبطال الشرائع وإبطال التكليف وإبطال الصلاة والصوم وغيرها. كما أن هؤلاء الأولياء من الصوفية الذين يدعون أنهم من الأولياء هم أبعد ما يكونون عن معنى ومفهوم الولاية، فليسوا كذلك، وأحوالهم تدل على هذا الأمر. ولذلك لما تكلم ابن تيمية عن الفرقان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان ذكر فيها الفروق التي يفرق بها بين الولي الحقيقي والولي المزيف الذي يدعي الولاية وليس من أهلها.
قال ونؤمن بما جاء من كراماتهم وصح عن الثقات من رواياتهم، أي من كرامات الأولياء، فإن الأولياء لهم كرامات. فمثلا يعني قد ثبت عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه ثبت تسبيح الحصى في يده، وهذا من الكرامة. أيضا ثبتت البركة في الطعام عندما جعل يده فيها، وهذا أيضا من الكرامة. عمر أيضا ثبتت له كرامات، وغيرهم من الصحابة والأولياء قد تحصل لهم كرامات وخوارق للعادات، فنثبتها لهم ما دام أنها ورويت وصحت عنهم رضوان الله عليهم وأرضاهم. والكرامة تختلف عن المعجزة يا إخوة، أن المعجزة يكون فيها تحدي فلا يستطيع أحد أن يأتي بمثلها، وأما الكرامة فيمكن أن تحصل من أي أحد من أولياء الله ومن عباده الصالحين. أما المعجزة فلا، المعجزة هي نعم كلها تسمى خوارق عادات، لكن المعجزة فيها تحدي والكرامة لا تحدي فيها، بمعنى أن المعجزة عندما يأتي بها النبي يأتي بها يقول ائتوني بمثلها، فلا يستطيع أحد أن يأتي بمثلها. أما الكرامة فلا، يحصل من هذا ومن هذا ومن هذا، وقد تحصل نفس الكرامة من أناس يعني مختلفين إذا استحقوها. وكان ابن تيمية رحمة الله عليه كان يرى أن لزوم الاستقامة من الكرامة، كان يقول أعظم كرامة يمن بها الله عز وجل على الإنسان هو أن يلزم طريق الاستقامة، أي الطريق إلى الله عز وجل. قال ثباتك على هذا الطريق إلى أن تلحق بالرفيق الأعلى، قال هذه أعظم كرامة، حتى ولو لم يكن هناك كرامات أخرى من الكرامات التي يبحث عنها الناس. ثباتك في زمن الفتن وزمن المغريات وزمن الشهوات وزمن التقلبات، هذه والله أعظم كرامة. كيف يثبت الإنسان في بيئة هذا حالها؟ فهذه من الكرامة يعني للإنسان. وإذا رأيت أن الله عز وجل ثبتك في هذا الواقع المريض، فاعلم أن الله عز وجل قد من عليك بكرامة من أعظم الكرامات. ثم بعد ذلك قرر أيضا منهج أهل السنة والجماعة فيما يتعلق بأشراط الساعة الكبرى. قال ونؤمن بأشراط الساعة من خروج الدجال ونزول عيسى بن مريم عليه السلام من السماء، ونؤمن بطلوع الشمس من مغربها وخروج دابة الأرض من موضعها. ويبدو أن الشيخ هنا رتب في علامات الساعة الكبرى، فهي على هذا الترتيب الذي ذكره والله تعالى أعلم. فأول الأحداث يعني حصولا من أحداث الساعة الكبرى هي خروج الدجال، ثم يعقبها بعد ذلك نزول عيسى عليه السلام وقتله للدجال، ثم يعقبها بعد ذلك علامتان من علامات الساعة الكبرى، وهي طلوع الشمس من مغربها وخروج الدابة، وأيهما سبق الأخرى فالأخرى على إثرها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، بمعنى أن هاتين الآيتان قد يحصل تقديم لإحداهما على الأخرى على مراد الله، فقد تكون الشمس قبل خروج الدابة وقد تكون الدابة قبل طلوع الشمس، لكن أيا كان منهما متقدما فالأخرى على إثرها مباشرة. وبهاتين الآيتين تنقطع التوبة فلا توبة بعدها، فإذا طلعت الشمس من مغربها انقطع باب التوبة فلا يقبل من أحد صرفا ولا عدلا ولا توبة. وإن خرجت دابة الأرض أيضا فإنها نفس الشيء، فإنها تختم على الناس فلا توبة بعدها. قال ولا نصدق كاهنا ولا عرافا. الكاهن والعراف هما من يدعيان علم الغيب، وإن كان يعني الطريقة تختلف، لكن كل منهما يدعي علم الغيب المطلق، يدعي علم الغيب المطلق، وذلك أن الغيب كما تعلمون منه ما هو نسبي ومنه ما هو مطلق. فالغيب المطلق هذا لا يعلمه إلا الله عز وجل، وأما النسبي فقد يعلمه البعض دون بعض. وحتى الجن لا يعلمون الغيب المطلق، إنما يعلمون الغيب ليش؟ النسبي. فالإشكالية أنه عندما يسأل هؤلاء فيظن من سألهم أنهم قد علموا غيبا لا يعلمه إلا الله عز وجل، سواء أكان الغيب الكلي الغيب المطلق، أو ظن
عندما أجابه عن الغيب النسبي أنه أيضا يعلم الغيب الذي لا يعلمه إلا الله، فهنا يقع هذا السائل في الكفر، يقع هذا السائل في الكفر، لأنه صدق أن هذا الإنسان يعلم إيش؟ الغيب، والحقيقة أنه لا يعلم الغيب، لا يعلم الغيب. يقول قائل: طيب هم يخبرون بغيبيات. نقول نعم، هم يخبرون بغيبيات، لكنها غيبيات نسبية، غيبية نسبية لا غيب مطلق. يعني مثلا أحدهم يفقد سيارة فيذهب إلى الكاهن فيقول له، يعطي الكاهن مبلغ من المال ويقول: أبغاك تدلني وين السيارة هذه، وين راحت؟ فيقول الكاهن: ترجع لي، تعود لي بعد كم يوم، أو تعود لي في يوم غد. طبعا هو لأنه لا يستطيع أن يخبره في وقتها، المسألة تحتاج إلى تقصي، وسيستخدم في التقصي الجن، والجن أنفسهم في تلك اللحظة لا يعلمون موضوع هذه السيارة وأين ذهبت، لكن ثم يبدأ بذلك يستعين بقدرات الجن، فيبعث الجن إلى مكان السرقة، والجن منتشرون في الأرض، وبالتالي يبدأونهم يسألون ويتحرون، يسألون الجن الذين كانوا حاضرين في هذا الموقع عن هذه السيارة، ماذا حصل لها، من أخذها، أين ذهبت، واضح؟ فالجن يزودونهم بهذه المعلومات، ثم يأتي إلى الكاهن وأصبح عنده معلومة، فهذا يسمى غيب نسبي، هذا يسمى غيب نسبي وليس غيب مطلق، ويمكن أن يعلمه الجن ويمكن أن يعلمه إيش؟ الكاهن. لكن الإشكالية عندما تظن أنه علم غيبا وأن هذا من الغيب المطلق فتظن أنه يعلم الغيب، هنا تحصل مسألة الكفر. أما العراف فهو الرمال، أقرب ما يكون إلى أن يكون الرمال، وهذا عنده خطوط يخطها في الأرض ويتلاعب بها، ومن خلالها يخبر بأمر مغيب، يخبر بأمر مغيب، ومثله قارئ الفنجال وقارئ الكف، وأحيانا قد يكونوا يكذبون يعني مشعوذين، وأحيانا لا يكونون يستعينون بإيش؟ بالجن، وكل هؤلاء في الأصل لا يعلمون الغيب، فالتصديق بهم كفر، سؤالهم والتصديق بهم كفر، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا أو عرافا فسأله فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد. وقال والحديث الآخر: من أتى كاهنا فسأله لم تقبل له صلاة 40 يوما. قال العلماء أنه مجرد السؤال لمثل هؤلاء يترتب عليه هذا الذنب اللي هو عدم قبول الصلاة 40 يوم. هذا في حال لم يحصل التصديق، أما لو حصل التصديق فانتقل الأمر إلى قضية الكفر. يقول قائل: طيب إذا أنا لا تقبل مني صلاتي 40 يوم أتركها؟ قلنا: لا، لو تركتها لكفرت، بل تصلي 40 يوم وتعلم يقينا أن الله لن يقبلها منك. وأما الترك فهذه مسألة تدخلك في مسار آخر أنت لا تريده. قال: ولا من يدعي شيئا يخالف الكتاب والسنة وإجماع الأمة، ولا نصدق كاهنا ولا عرافا، ولا نصدق أيضا من يدعي شيئا يخالف الكتاب والسنة وإجماع الأمة، ونرى الجماعة حقا وصوابا والفرقة زيغا وعذابا. سبق أن تكلمنا عن مسألة الجماعة والصلاة خلف الإمام برا كان أو فاجرا، تكلمنا عنها بالأمس. فهو أيضا هنا يؤكد على أن الجماعة والاجتماع على الحق هو الحق والصواب، وأن الفرقة زيغ وعذاب، وهذا بنص القرآن. وذكر الله عز وجل أن الفرقة قد تؤدي إلى الزيغ وذهاب الريح وهلاك الأمة عندما تفترق وتزيغ وتختلف. قال: ودين الله في الأرض والسماء واحد وهو دين الإسلام. ولا شك أن الله عز وجل واحد، وأنه موحد، وأنه هو المعبود في الأرض وفي السماء. قال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام، وقال تعالى: ورضيت لكم الإسلام دينا. وهو أي هذا الدين الإسلامي، وهو بين الغلو والتقصير، يعني هو وسط بين من يغلو فيه فيتشددون ويأتون بما ليس من دين الله، أو يقصرون في التمسك به. الدين بين هذين الأمرين، وبين التشبيه والتعطيل، أي أنه لا تشبيه ولا تعطيل، إنما هو
إثبات لما أثبته الله عز وجل لنفسه، ونفي لما نفاه الله عز وجل عن نفسه. قال وبين الجبر والقدر، أي أن هذا الدين فيما يتعلق بمسألة القدر هو بين القدرة الإرادة الكونية والإرادة الشرعية، وبين الأمن واليأس، الأمن الذي لا يأس معه، واليأس الذي لا يأس معه مطلق، والإياس الذي لا أمان مطلقة معه كما تكلمنا بالأمس. قال فهذا ديننا واعتقادنا ظاهرا وباطنا، ونحن براء إلى الله من كل من خالف الذي ذكرناه وبيناه، ونسأل الله تعالى أن يثبتنا على الإيمان ويختم لنا به، ويعصمنا من الأهواء المختلفة والآراء المتفرقة والمذاهب الردية أي الهالكة، مثل المشبهة والمعتزلة والجهمية والجبرية والقدرية وغيرهم من الذين خالفوا السنة وحالفوا الضلالة، خالفوا مذهب أهل السنة والجماعة وحالفوا وسايروا أهل الضلالة، ونحن منهم براء، وهم عندنا ضلال وأردياء، وبالله العصمة والتوفيق. وبهذا نكون قد أنهينا هذا المتن بفضل من الله عز وجل ومنه، فاللهم له الحمد وله الفضل وله المنة على ما من به علينا في مثل هذا المجلس. والذي أريد أن أذكره يا إخوة في يعني خاتمة هذا المتن هو أن ما ذكرناه يا إخوة ليس إلا رؤوس مسائل، وفيه تركيز على منهج أهل السنة والجماعة، ولم نتعرض بتوسع لمن يخالفهم، وإلا فلمن يخالفهم أدلتهم التي ينبغي أن يعني ينظر إليها ويعرف، لأن الإنسان يعني قد يعني يصادف مثل هؤلاء فيناقشونه في بعض هذه المسائل ويعني يسقطونه فيها بسبب معرفة منهج أهل السنة والجماعة. ولذلك يعني يجدر بالإنسان إذا أراد أن يتعلم هذا العلم أولا أن يؤصل نفسه في منهج أهل السنة، فيتشربه ويستوعبه استيعابا كاملا بأدلته. هذا المطلب، لأنه قد سألني بعضهم بالأمس عن يعني كيفية طلب علم العقيدة، وهل هو علم متدرج، وهل هو هرمي، وهل هناك كتب يمكن أن يبدأ بها؟ فقلت له نعم، لأن هذا الرجل الذي سألني يذكر أنه يعاني في بلده من هذه الإشكاليات. فنقول أول شيء ينبغي أن يبدأ به هو أن يؤصل نفسه في الكتب التي تتعلق بمنهج أهل السنة والجماعة، فيقرأها ويستوفي قراءتها ويستحضر أدلتها حتى يكون يعني ينطلق من أساس قوي. ثم بعد ذلك ينظر إلى الذين خالفوا أهل السنة والجماعة وكيف ناقشوهم، وكيف ناقش أهل السنة والجماعة أدلة هؤلاء الخصوم، فيقرأ مثلا في مناقشة أهل السنة للجهمية كيف ناقشوهم، يقرأ مثلا في أصول المعتزلة وكيف ناقشهم أهل السنة وكيف ردوا عليهم. يعني هذه الأمور لا بد منها. فنحن هنا مثلا لم نتكلم، يعني تكلمنا مثلا ذكرنا كنا نشير إلى الجهمية، نشير إلى المعتزلة، نشير إلى الأشاعرة، نشير إلى الماتريدية، نشير إلى الكرامية، نشير إلى الكلابية. والمفترض كمنهجية علمية أن نتكلم عن من هم الجهمية وماذا يعتقدون، من هم المعتزلة وماذا يعتقدون وما هي أصولهم، من هم الأشاعرة وماذا يعتقدون، من هم الكلابية، من هم الكرامية، من هم الماتريدية. كل هذه الطوائف ينبغي أن تعرف تفصيلا ويعرف منهجها، ويعرف أيضا كيف ناقشهم أهل السنة. فهذه مسألة تحتاج من الإنسان يا إخوة إلى جهد، وتحتاج منه إلى سنوات، ولكن لا بد أن الإنسان يؤصل نفسه في مثل هذه العلوم. ولذلك تجد أن كثير من الشبه اليوم التي تثار سبق الإنسان أن مر فيها على منهج أهل السنة والجماعة، لكنه لم يستوعب هذا المنهج استيعابا تاما، لم يتشربه. وبالتالي لما تجد يسألك يقول والله أنا يعني قيل لي الشبهة الفلانية وما أدري كيف إجابتها، فلما تأتي تعطيه الإجابة يتذكر أن فعلا هذا الكلام هو يعرفه، لكن المشكلة أنه لا يحسن يعني استخدام هذا المنهج الذي يعرفه في الرد على مثل هؤلاء. فعلى كل حال هذا العلم علم بحر،
وفيه كتب ينبغي على الإنسان أن يمر بها فيما يتعلق بمنهج أهل السنة والجماعة، فيما يتعلق بمنهج مخالفيهم، فيما يتعلق أيضا بمنهج أو المذاهب المعاصرة الأخرى التي ظهرت غير هذه الطوائف، مثلا القاديانية، مثل البهائية، مثل البابية، أو المناهج الأخرى الإلحادية الغربية أيا كانت، سواء مثلا العلمانية أو الإلحاد أو الرأسمالية أو الاشتراكية أو الوجودية أو غيرها من الأمور التي يحتاج الإنسان أن يكون على اطلاع عليها. فالمقصد أن هذا العلم يحتاج إلى مشروع يعني علمي. وهذا الدرس لا يظن الإنسان أنه إذا حضره أنه قد استوعب كل شيء يتعلق بهذه المسائل أبدا. يعني نحن يعني 6 أيام لا تكفي أن تطرح فيها إلا رؤوس مسائل وإشارات، ومن أراد هذا العلم فينبغي أن يسلك يعني مسالكه، وهو علم مهم للغاية. ولذلك ما يعني تجد مثلا من الحنفية إقامة يا شيخ، تجد من ينتسب إلى الحنفية وتجده ماترودي، وهذا غالبهم إلا ما رحم ربك، عنده انحراف في مفهوم العقيدة. لكن تسأل في الفقه تجد ما عنده مشكلة باستدلالاته في الفقه وإجاباته في الفقه، فتاواه، أدلته، ما عنده فيها مشكلة. بس لما تأتي للعقيدة هنا الإشكالية. فهذا العلم يا إخوة علم مهم جدا أن يعتنى به، خصوصا للإخوة الذين يعني يحضرون معنا هنا أو جاءوا من خارج هذه البلاد، فوجود هذه الأمور موجودة في بلادهم، يحتاجون أن يصلوا أنفسهم، علما أن أغلب من يأتي إلى هنا يعني يتخصص في اللغة العربية حبا فيها ولأجل أن يفهموا القرآن، وهم مأجورون على هذا. فتجد أن أكثر تخصصاتهم تكون في اللغة العربية، وأنا أشير عليهم إلى أن يهتموا بهذا الجانب، وأن يتخصصوا في هذا التخصص الدقيق اللي هو العقيدة، وأن يقرأوا فيه بتوسع، لأنه هو الذي ينتفع الناس منه وهم محتاجون إليه. ولا يعني عدم حاجتهم في العلوم الأخرى، لكن العلوم الأخرى ميسورة وليس فيها تلك الإشكاليات الكبيرة كما هي موجودة في العقيدة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ونستغفر الله عز وجل عن كل أمر أخطأنا فيه وما قصدناه، إنه ولذلك والقادر عليه سبحانه.